ها ولك، جبت لي مي؟ اي حبيبي، هاك هذا مي، اشرب يا روحي. اي والله. الف عافية حبيبي. شنو؟ الف عافيه. شنو الف عافيه؟ يعني شو اقول لك؟ شنو مخلي لي بسم؟ شنو؟ ليش الف عافيه؟ شنو ما مخلي بشي. قبر، حتى قبر. هاك اشرب، سم وزقنبوت. اي والله حبيبي. اشرب. الف رحمه على والديك. اشرب ومرض سم وزقنبوت ان شاء الله. حبيبي حبيبي، لك زبالة، شلونك؟ اهلا. شو اخبارك؟ الله يسلمك حبيبي. شنو حبيبي؟ شو حبيبي؟ ليش تحكي هيك؟ غير مشتاق لك. مشتاق للنوب؟ اي. زعلان علي؟ ليش تحكي هيك؟ شنو مسوي؟ خلاص مسوي شي انا؟ قل لي، قبر حتى قبر، ايش بيك؟ لك ها زباله. ولك والله انت زباله. مختفي. والله العظيم. حيوان. والله مشتاق لك، شو ماكو؟ يكرم الله، انا هم مشتاق لك. الله مشتاق لك. ايش قد مطي. لك انت زيد حيوان. انا حيوان؟ حرام، انا اموت عليك، والله اموت عليك، اموت عليك. ادم، اعطيني تليفونه، خله خابر، اريد اخابر علاوي اذا ما تصير زحمه. شنو؟ اذا ما تصير زحمة عليك. شنو الزحمة؟ ايش بيك هالشكل؟ شنو الزحمة؟ شنو بيناتنا احنا هاي السوالف احنا؟ شنو الزحمة؟ اعطيني تليفونك لك. شو اسوي؟ اريد اخابر اخوك الزباله. داك والله هو صدق زباله. هو انت زبالة واخوك هو انت زباله. زباله، هو زباله. كلنا زباله. بدي اروح لك.